اهلا بيكم. السخان الفوري، ايه هو السخان الفوري؟ ايه هي اهم مميزاته؟ ايه هي اهم عيوبه؟ هل هو صديق للبيئه ولا لا؟ هل هو افضل ولا سخان الغاز افضل؟ هل هو افضل ولا السخان العادي افضل؟ كل دي حاجات خليك معايا لاخر الحلقه هنتكلم فيها، عشان لو انت مقبل على الشراء او بتوضب شقه تعمل حساب السخان الفوري. السخان الفوري من اهم مميزاته ان هو صغير في الحجم، انت ممكن تحطه في اي حته والشكل الديكوري بتاعه كويس جدا. ممكن تحطه تحت حوض المطبخ، تحت حوض الحمام، بس انا في الشقق اللي انا بعملها ما بفضلش ده. انا بحب احطه في مكان يكون بعيد عن الميه، لان انا مش ضامن ان هل لو حصل تسريب في الحوض هينزل على السخان، وبالتالي يبقى ضريت السخان. والسخانات دي بتكون اسعارها غاليه شويه مقارنه بالسخان العادي. طب ايه هي الميزه اللي فيه التانيه؟ ان السخان ده مجرد ما تفتح الميه السخنه بتلاقيها في ساعتها ينزل ميه سخنه والسخان يشتغل. مجرد ما تقفل الميه السخنه يقفل الميه والسخان يبطل، ما بيشتغلش. وبالتالي انت كده وفرت كهرباء مقارنه بالسخان العادي، اللي هي من اهم عيوبه ان انت بتستنى عقبال ما يملى ميه، وبالتالي يسخن الميه، ولو اتاخرت وما دخلتش استحميت فيبدا الميه تبرد فيبدا يشتغل تاني فيستهلك كهرباء اكتر. اذا فان السخان الفوري هو بيكون افضل في استهلاك الكهرباء من السخان العادي اللي هو له خزان وبيكون حجمه كبير، بيكون عايز له مساحه. طب ايه هي تاني مميزاته؟ ان هو ما يطلعش اي ابخره زي سخان الغاز، فبالتالي ما بيلوثش البيئه، هو صديق للبيئه. مقارنه بسخان الغاز هو الاكثر امانا من السخان الفوري. ليه؟ لان سخان الغاز احيانا لما بيسرب ما بتشمش مش ريحه الغاز، في بتنبعث منه غازات، فبالتالي بتؤدي للاختناق من غير ما البني ادم يحس، وبالتالي تسمع ان في حد توفى وهو بيستحمى، ان عريس توفى، ان عروسه توفت، ان شاب توفى اثناء الاستحمام نتيجه للاختناق. ده بيكون نتيجه لتسريبات في سخان الغاز، البني ادم اللي واقف بيستحمى ما بيحسش بيها، فبالتالي هو افضل من سخان الغاز. السخان الفوري افضل من سخان الكهرباء وافضل من سخان الغاز، كمان اقل استهلاكا في الكهرباء. طب ايه هو يعني بيركب ازاي ولا مين اللي بيركبه؟ اولا تركيبه سهل جدا، بس اهم حاجه ان انت تكون السلك اللي ماشي من اللوحه اقل حاجه فيه يكون 6 مللي، ويكون لوحده على مفتاح مش اقل من 40 ل 50 امبير، يكون مفتاح في اللوحه الرئيسيه للشقه. لو عملت كده السخان مش هيزعلك في حاجه، وهو امن جدا. لازم في التأسيس تعمل حسابه. طب انا خلصت وقعدت في الشقة وعندي سخان كهرباء وعايز اشيله واجيب سخان فوري، مفيش مشكلة. هتسحب السلك بتاع السخان من اللوحة وتحط سلك تاني 6 مللي، والافضل يكون من كابلات الماركة الشهيرة اللي احنا عارفينها عشان يستحمل معايا ويكون كويس، وتحط مفتاح 50 امبير او 45 امبير، ده افضل للسخان ده. طيب في عيوب للسخان ده؟ في عيوب بسيطة، ان صيانته بتكون مرتفعة شوية، ان سعره بيكون غالي سنه، بس مش الغلو ولا الارتفاع اللي انت متخيله مقارنه بعناصر الامان اللي هو بيعملها، مقارنه بان انا بفتح الميه دلوقتي بلاقي ميه سخنه على طول. لا يعني هو يستاهل الفلوس فيه طبعا. في انواع كتير منها المستورد ومنها العادي، خد بالك وانت بتشتريه ان في منه 3 فاز يركب على عداد 3 فاز، واحنا اغلب عداداتنا هنا في مصر، طبعا في اماكن في كومباوندات فيها 3 فاز، واغلب عداداتنا هنا في مصر بيكون 2 فاز. يعني لو جبت الاثنين فاز واشتغل على 3 فاز مفيش مشكله، لكن لو جبت الثلاثه فاز لازم يشتغل على 3 فاز. كمان هو امن جدا في عمليه الطبخ، يعني انت لو انت بتستخدمه في حوض المطبخ فبالتالي هتطبخ من الميه دي، هو امن جدا لان ما فيهوش سخان من جوه، الميه ما بتحتفظش بجسم معدن، الميه بتيجي من المواسير بتعدي على السخان بتنزل على طول. فانت هو امن كمان في المطبخ، يعني السخان امن في المطبخ، انت تقدر تطبخ بيه مش هيعمل لك اي مشاكل صحيه خالص، وبيكون امن. طيب هل له مميزات تانية؟ السلوك، هو فيه سلوك كتير بس السلوك اللي فيه معزولة تماما، يعني هو الأكثر أمانا. فأنا بنصح الناس كلها إن هي تشتري، لأن هو آمن جدا، صديق للبيئة، موفر للكهرباء، مش هيخليني استنى علشان استحمى، لا ده انا افتح الميه تنزل الميه السخنه دلوقتي. وفي حاله كمان ان ضغط الميه قل السخان بيفصل، فبالتالي ان هو امن من كل الاتجاهات. انا بنصح بالسخان الفوري، واي اسئله انتوا عايزينها بعتها على الخاص وانا هقول لك اكتر عن السخان الفوري.